عندك السكري أو مقاومة الأنسولين وشهوتك في فطائر صحية 100% بلا أي نوع من الدقيق ولا شوفان ولا غلوتين، شي حاجة أكثر من رائعة في البنة وكذلك في السهولة، كتوجد دغيا دغيا. شوفوا ما شاء الله الفطائر اللي دايرين ضجة، كلشي كيوجدهم بالفورص والدقيق الأبيض اللي ماشي صحي. أنا جبتهم لكم فقط غير بالجنجلان، تاكلوا منهم شحال ما بغيتو، صحيين 100% للناس السكريين ومقاومة الأنسولين، ما كيطلعوش نهائيا السكر في الدم، كيجيو هشاشين. شوفوا ما شاء الله الشكل ديالهم كيشهي، اما المذاق شي حاجة اكثر من رائعة، صحيين 100%. فقط الا بغيتوا هاد الوصفات هادو فما عليكم الا تدخلوا لقناه يوميات مينيسا، غادي تلقاو بزاف ديال الوصفات الصحية للناس السكريين ومقاومة الانسولين والناس اللي عندهم حساسية الجلوتين. كذلك وجدت معكم هاد la soupe دي بالبسباس، شي حاجة خطيرة ما نهائيا الناس اللي ما كيعجبهمش البسباس، من اليوم هاد الشوربة هادي غادي تنال الاعجاب ديالكم وغتولي عندكم ادمان. فمرحبا بكم على قناة يوميات مينيسا.